ديال القلعة، راكم تسمعوني، معكم خليل السيم خليل. الرحلة رقم 321. حول حول، هل تعطيني علامات الانطلاق؟ نعم نعم، مرحبا بكم. يو صباح الخير، مرحبا بكم في السطح. هانتوما رحنا مريحين في السطح، رحنا في مدينة أسفي مباشرة. انا كنقش معكم صباح الخير. رحنا مازال في بلد بيرو، ولكن اليوم رحنا مباشرة بدلنا المدينة. اليوم الصباح عاد كي وصلت شديت شي 15 ساعة نتاع الطوبيس. المهم ما نعاود لكمش، وزيد لها كنت مريض هذه واحد 3 ايام وانا مريض، راني ما بينت لكمش داكشي، ولكن كان ضربني البرد، الكحة، النفيسيل. المهم الحمد لله بريت وراني وليت لكم دابا صحة جديدة وكذا. وكما قلت لكم ها هو السطح، شوف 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 شوف، حسب لكم غير في المغرب ها هو حتى هنايا في بيرو كيبنيو يحطوا قرعه هنايا الفوق، ها هو الياجور هنايا، وكلا هنا اللي بغى يدير الزواوج ها هما ناشرين هنايا. بقى يحسب لكم غير في المغرب اللي كنشروا، هما حتى بيرو راهم ناشرين. ها هي ال citerne تاع الماء وراها الغبرة، تقول رحنا في مدينة وجده، عارفين ان وجده مكانها الغبرة. الله لا يفكروني بالدروبه تاع المغرب بالله. نوريكم واحد الظاهرة هنا في البيرو، الا لاحظتوا واحد الحاجة ما مسبوغينش. ها هي حتى هذه اللي راني فيها ما مسبوغاش، هم كليها كلشي ما مسبوغش. في نظركم علاش؟ نقول لك علاش، لحقاش هنا الا سبوغ الدار يخلصوا الضريبة، و du coup بنادم قال لهم والله ماني مخلص، حتى واحد ما يخلص، حتى واحد ما يصبغ. ها وها هو التيد نتاع بيرو سميتو بوليفار، عايشين بحالنا. عندنا واحد الحاجة مختلفة هي اللغة، صافي هادشي اللي كاين. المهم مرحبا بكم في هذه المدينة اللي سميتها نازكا، جاية قريبه la capitale نتاع البيرو اللي سميتها ليما، اللي غادي نمشيو لها bientôt ان شاء الله. نديكم تما ونمشيو نكتشفوا ال capitale كي دايرة واش فيها ما يدار وكذا. غادي نمشيو في واحد ال vlog، واحد المغامرة عمرني درتها في حياتي، عمرني ما درتها. داكشي علاش جيت بالضبط هنايا باش نمشي نديرها ونديرها معكم انتم الدراري. مرحبا بكم مباشرة من نازكا، رحنا toujours هنايا في بيرو كما العادة نبارطاجي معكم حياتي كل نهار، لحقاش it's every day خو. يو نخرجوا الدرب، مغامرة نتاع اليوم. ها تمشوا في الزنقة الدراري التراب، الدراري التراب. كان هنا البارح البز كانوا مكورين لاعبين كره، دينك شتا هنايا ما كاين والو، ما كان الجفاف، الجفاف والو، تقول صبت الشتا وداك الشيء. المهم ما عليناش، اليوم مغامرة نتاع اليوم الدراري غادي نمشيو نضربوا واحد الطيارة، ديك الطيارة اللي كان يطلع فيها بابلو اسكوبار ويدي la droga كوكايين من ميديلين لميامي. غادي نشدو بحال ديك الطيارة الخوت، اليوم نمشيو نطيروا من السما، لحقاش هنايا هاد مدينة نازكا فيها القحط، ما فيها والو. نمشيو نطيروا باش نمشيو نشوفوا واحد البيعة وشريه هنايا، واحد les hiéroglyphes رسموهم هذه تقريبا 2000 عام، وقال لك les traces تاع عمر ما عاد باقيين jamais تمحاو. قال لك هاد les hiéroglyphes اللي حنا ماشيين نشوفوهم كانوا هاد الناس تاع البيرو اللي كانوا ساكنين هنايا في القدامى كانوا يرسموا هاد الشيء، لحقاش كان عندهم دوك التقاليد دوك المعتقدات نتاعهم، يعني بحال الا رسموا قرد اللي كان عندهم ربي نتاعهم كيشوف داك القرد ويقول لهم زعما القرد جاي من الامازونيه، يعني عبارة عن السن تاع الماء، يعني خاص تعطينا الشتاء بحال صلاة الاستسقاء نتاعنا. المهم راكم فاهمين، غندير لكم comparaison باش ما تبقاوش تقولوا راه يخلط كلش، يعني عارفكم نتوما كاع بوحدكم. Du coup كانوا يرسموا بحال الرسوم، رسموا قرد، رسموا واحد la baleine لحقاش عايشه في الماء، دوك الماء، رسموا زوج pigeon كيشرب الماء لحقاش الماء. المهم راكم تما رسموا بزاف الحوايج، وقال لك هنايا هذه 2000 عام وهذا الشيء باقي، عمر داك الشيء ما تمحى. قال لك من بقى هذا الشيء هنايا جات واحد المراة في 1900 جاية من الالمان سميتها ماريا شي حاجة، جات هنايا وجات باش بقات زعما étudier ولا تدرس دوك الرسوم اللي داروا، وقال لك لقات باللي عندها واحد العلاقة مع النجوم، داكشي aligné، داكشي جاي مع الجبل، جاي مع الكبره من طلع، جاي مع الشمس من تهبط. المهم كون فاهم داكشي، الله اعلم انا خاطيني هادشي ما نفهم فيه حتى والو حتى حاجة. عطيناكم شوية l'histoire داكشي، نعطيكم شوية ثقافة كما العادة، فهمت. حنا اليوم غادي نمشيو نطيروا، هذا هو المهم، غادي نطلعوا في الطيارة الخوت نتاع بابلو اسكوبار، جيبوها الفوق السما شوفوا كي دايرة الصوالح. غادي يطلعوا واحد المغامرة مليحة، عمرني طرت في طيارة صغيرة بحال هذه، تقدر يطلعوا فيها 6 الناس وجوج pilotage، يعني 8 au total. غادي نمشيو لل aérodrome، حتى ال aérodrome عمرني مشيت لل aérodrome، هو ال piste نتاع الطياير الصغار ولا مطار تاع الطياير الصغار، كنت عارفو كي داير. نضربوا دوره والمنظر زين من الفوق الصراحة، على ما نعاودو المنظر زين من الفوق. قربنا نوصلوا ان شاء الله، جاو يدينا هو الشيفور تاعنا، وموراها غادي نمشيو، غادي غير نطيروا، غادي نتحركوا مع هذه المدينة لحقاش ما فيها والو، الجفاف، الموت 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 الموت. بغيت نفلوغي لكم شي حاجة ما كان والو، ما كان والو. نمشيو نكملوا الطريق ان شاء الله. Soy el fuego que arde tu piel. Soy el agua que mata tu sed, el castillo, la torre, yo soy la espada que guarda el caudal, tú el aire que respiro yo y la luz de la luna en el mar, la garganta canción mojar que temo ahogar de amor. Aquí؟ Sí. الدراري نطلعوا في الطياره، الدراري حنا مكوبشين، هو ال casque. Mira, es importante tenerlo. ما كانش حزام السلامه؟ اه si، كاين حزام السلامه. بحال الطياره، ديك الطيارة فاش كاين الله لا هو حزام السلامة اخوت السيدات. الدراري نضربوا ال casque. الو قلعه، القلعه، القلعه، راكم تسمعوني؟ معكم خليل السيم خليل، الرحلة رقم 321. حول حول، هل تعطيني علامات الانطلاق؟ نعم، مرحبا بكم. ممكن تخلي واحد abonné هنا لتحت و partager الفيديو. والدراري نسمع صوته، راه يهضر معانا هنا. راهم يديروا كاع دوك العلامات مثل check، checklist، checklist، هذه check، هذه check، هذه check، هذه check، هذه check. رانا نسمعوا هادشي في الراديو، dommage باش تسمعوا. Sí، vamos، صافي، checklist، السلعة تشرجات، direction كولومبيا. دروك القلعه، القلعة عطتنا علامة ال départ. هيا بنا، هيا بنا. Pido que todos los días sean de sol. No pido que todos los viernes sean de fiesta. Tampoco te pido que vuelvas rogando perdón. Si lloras con los ojos secos y hablando de ella. Ay, amor, me duele tanto, me duele tanto que te fueras sin decir a dónde. Ay, amor, fue una tortura perderte. Yo sé que no he sido un santo, pero lo puedo arreglar, amor. Solo de pan vive el hombre y no de cosas vivo yo. Solo de errores se aprende. Yo sé que es tuyo mi corazón. No puedo pedir que el invierno perdone un rosal. No puedo pedir a los olmos que entreguen pedras. No puedo pedirle a lo eterno, simple y mortal, y andar arrojando a los cerdos miles de pelas. Ay, amor, me duele tanto, me duele tanto que te fueras sin decir a dónde. Ay, amor, fue una tortura perderte. اخيرا، واو. واش حزمت كاع casque؟ حل الباب ولا ما نحلاش الباب؟ لا، قد تكرنا الدراري نخرجوا، صافي، ضربنا طياره، جا شي بركه. الدراري اللي بغينا السلعه، صافي وصلنا، داك الشيء مليح. بابلو اسكوبار راه عجبو الحال. Hermanito، gracias، الله لي فراسك، pilote مليح. بخير كاع، الله الا بخير كاع. كي جاتكم هاد الطياره؟ كي جاتكم هاد الطياره؟ أوف، طلعنا، المهم شفنا دوك les signes من الفوق. الصراحة المهم انا كاع ما كنتيقش هادشي، غير واش المهم داروا قروده ورسموا des baleines وكذا. نحترموا هادشي parce que راه في داكشي نتاع اليونسكو، في patrimoine تاع اليونسكو، يعني هادشي راه معروف مليح. حنا مشينا ضربنا الدورة، شفنا داكشي من الفوق. هو غادي يعطينا واحد الدبلوم تاعنا، gracias، عطاكم الدبلوم تاع الطياره. هذا هما les signes كاع اللي مشينا شفنا، شفتو l'astronaute، القرد، المهم كاع داكشي. انا نخليكم، انا غادي نمشي نتحرك مع هذه المدينة اللي سميتها نازكا، parce que فيها غير الجفاف، ما فيها ما يدار. نمشي نبدل المدينة ان شاء الله، عندي شي 3 سوايع تاع الطريق باش نوصل لمدينة جديده. كان معكم خليل هنايا في مغامرة جديده، ونشوفك غدا ان شاء الله، لحقاش غدا حلقة جديده، وكما العادة الحلقات يطلعوا مزيان. الا عجبتك هذا الفيديو ما تنساش تخلي واحد like، بارطاجيها مع الدراري صحابك، ونقول لكم تابع ان شاء الله. Hermano، muchas gracias، ciao. هو pilote. كان معكم خليل في مغامرات جديدة هنايا في امريكا. امريكا اللاتينيه، partager معكم حياتي كل نهار 'cause it's every day خو. نشوفك غدا ان شاء الله، peace.